سلام سلام اميراتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل مهنيين، كامل بصحة جيدة. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو اليوم حبوباتي جيتكم بهذا الفيديو. حبيت نبدا معكم سلسلة حلويات العيد اللي راني حنحضرهم ان شاء الله. اليوم جبت لكم النوع الاول اللي درتو البنات، parce que غير البارح بديت الكاطو تاعي. البنات هذا الكاطو سميتو صابلي بنيون، وهو sablé prestige، بزاف بزاف بنين البنات شكلا ومذاقا، يعني بكل صراحة جربوه وما راكمش رايحين تندموا البنات. درت الصابلي من التحت والشوكولا حشيتها بحشوه البنيون. شوفوا البنات كيفاش يجي، يعني بزاف بزاف بنين، حتى في الشكل تاعو راقي والبنه تاعو والله روعه صدقوني. البنات اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخلوا لي j'aime و commentaire، لانه رايكم يهمني بزاف بزاف في ال commentaire، وشكرا على تشجيعاتكم حبوباتي. ونبداو في الفيديو على بركة الله. في المقادير نبداو ب la pâte sablée البنات اللي انا حنديرها pâte sablée عادية. انا درت كمية قليله، 125 غرام تاع زبده، كاس sucre glace، حبه بيض، رشه صغيرة تاع الخميره، وعندنا la vanille وعندنا الفارينه. voilà البنات، في ال récipient نديرو 120 غرام تاع الزبدة ونزيدو sucre glace، يعني نغربلوه مليح باش ما يجوناش هذوك الحبيبات البنات. ومن بعد نخدموه شوية بيدينا، الزبدة ندخلوها مليح مع هذاك ال sucre glace، ومن بعد نزيدو الحبة تاع البيض ونعطروها بكمية قليله تاع عطر الفانيلا. هذه هي البنات، درت لها شوية la vanille، نخلطوها كيف كيف مليح مليح حتى تولينا كريم كيما هذا الشكل. ومن بعد نزيدو الفارينه، يعني خدمت pâte sablée عادية حبوباتي. ولا هنا درت الفارينه وندير رشه تاع الخميره ونلموها باطراف الاصابع فقط. يعني البنات ما حبيتش نطول لكم بال détail، درت لكم غير هكا اللقطات كيفاش خدمت la pâte تاعي. هذا ما كان بكميات قليله، اللي تحب دير بزيادة تضاعف المقادير. هذا ما كان البنات، نلموها باطراف الاصابع وهاي ليك la pâte نتحصلوا عليها طرية وما تلصقش في اليدين. نديروها في ال papier film ونخلوها تريح شوية في الفريجيدير ما بين ما نروحو نديرو القوالب تاعنا. لهنا البنات هاد القوالب حبيت نقول لكم بلي هذا تاع القلب اللي يجي هكا يابس ما يدخلش لل four البنات، هذا قالب برك يخرج لكم غير القلوبه تاع الكريستال. بالعكس هذا الاحمر هذا يدخل لل four عادي، هذا الاحمر يدير 35000 وتاع القلوب يدير 25000. هكا باش تعرفوا البنات، بالك شي وحده تحب تشريه ولا وديروه في ال four، نقول لك بلي ما يدخلش لل four هذا اليابس. وعندنا باطا تاع شوكولا بيضاء، وعندي هذا الطابع حبوباتي باش ندير الصابلي تاعنا على حساب الدوائر. ولا هنا البنات نقول لكم الحشو واش راني رايحة ندير فيه. لهنا درت قيس 10000 تاع حلوة الترك، درت زوج كيسان تاع كاوكاو محمص مرحي بهذا الشكل، ما يكون رقيق بزاف ما يكون خشين بزاف، يعني يكون متوسط. وعندنا البنات ثاني زوج كيسان تاع البسكوي، يعني اي بسكوي يكون عندكم، بيمو ولا هذا اللي يكون عندكم. انا كان متوفر عندي هذا درتو لانه كان باقي لي في رمضان، يعني باش ندير به السهرات. وعندي البنات توفيا كراميل، وعندي اوبتيلا باش نلمو العجينة البنات. ولا هنا نسيت في المقادير ما درت لكمش العسيله اللي تتباع برا يعني عادي. لان البنات نجيبوا القوالب تاعنا، ذوبنا الشوكولا البيضاء ورانا نديرو في الشوكولا في القوالب البنات. نديرو طبقه ومن بعد نديروها في ال congélateur ونعاودو نزيدو طبقه حتى تتغطى لنا مليح مليح القوالب تاعنا، يعني تغطاو مليح بالشوكولا باش كي نحوهم ما يتكسروناش البنات. وديروا مليح بالجنب تاع هذا ال moule في الوسط، يعني طلعوا مليح الشوكولا تاعكم. وسيو خدموا بال pinceau هذا اللي فيه الريشة ماشي تاع السيليكون، parce que راح يعذبكم شوية. ولا ما عندكمش معليش البنات، ساحفوا روحتيكم وخدموا به. voilà البنات لهنا غير تنحوا ال moule تاعكم تصيبوا شوكولا ما راهيش transparente، اعرفوا باللي خلاص ما تقدروا ما كان لها تزيدوا طبقه واحدة اخرى. لهنا البنات نخدموا الحشو، نديروا الحلوة الترك اللي عندنا نفتحوها مليح بيدينا، ومن بعد نزيدوا عليها زوج كيسان تاع الكاوكاو محمص ومرحي، نخلطوهم مليح مليح البنات. ولا هنا البسكويت تاعي كنت رحيتو، راني راح نعبر كيف كيف زوج كيسان. اللي تحب تضاعف يعني البنات كيما تحبوا، الحشو هذا ما عندوش مقادير، تحبوا ديروا 3 بسكوي، تحبوا ديروا واحد كاوكاو وواحد جلجلان محمص ومرحي اللي يحب ذوق الجلجلان، يعني كيما تحبوا البنات. لهنا نخلطوهم مليح مليح، ومن بعد نجيبوا الشوكولا اللي طالع تاعنا، انا استعملت اوبتيلا، نديرو من زوج مغارف حتى ل3، يعني حسب الحشو، نكهوه مليح مليح بالشوكولا تاعنا. نبسوه مليح البنات، ومن بعد باش نلموه نديرو حوالي زوج مغارف ولا ثلاثة تاع العسل. هذا انا استعملت المرجان، وديروا نتوما اللي يكون متوفر عندكم. تحبوا البنات ما تلموهاش بالعسل، لموها بالمعجون، يعني كل واحد وكيفاش يحب الذوق اللي يحبه. يعني هاي ليك العجينة اللي تحصلنا عليها طرية وما تلصقش في اليدين البنات. لهنا حبوباتي بعد ما نشفوا لي كامل القوالب تاوعي في هذيك الشوكولا، نجيب توفيا كراميل. اللي ما عندهاش توفيا دير Nestlé caramel ولا دير معجون كيما تحبوا حبوباتي. انا درت توفيا كراميل كمية، ومن بعد راني ندير في الحشو. voilà البنات، لهنا الحشو البنات ما تخلوش طالع، يعني ديروه niveau مع ال moule تاعكم بهذا الشكل. نابويو مليح على الحشو تاعنا باش يدخل لنا مليح في القالب وما تجينا الشوكولا تاعنا فارغة من الداخل. نكمل القلوب تاعي. ولا هنا جيت درت هادو الدوائر، ندير هكا حربوش ونابوي عليه مليح مليح البنات، ونديرو قلت لكم niveau مع ال moule تاعنا. voilà البنات بهذا الشكل. ولا هنا حبوباتي بعد ما كملت القوالب تاعي عمرتهم كامل كيما هادو تاع القلوبه، ما رانيش رايحة ندير لهم الصابلي من التحت، على هذيك درت لهم طبقه رقيقه تاع الشوكولا باش يتخبى لي الحشو. هذا ما كان. لهنا البنات جبت la pâte sablée تاعي وراني ندير في دوائر ونديرهم يطيبوا في ال four حتى يعني ينشفوا يتحمروا لنا شوية برك ونخرجوهم كيما نخدموا الصابلي عادي. لان البنات تحبوا ديروا الدوائر يكونوا simples كيما تحبوا ديروهم يكونوا هكا فيهم تبراج صاير داير. انا درتو هكا simple لانه راح نرمدو كامل صاير داير في الكاوكاو. لهنا حبوباتي بعد ما طابوا لي les sablés تاعي، حكمت الحبة تاع الصابلي درت لها كمية تاع العسل ولا ديروا كمية تاع المعجون. انا ما درت المعجون، حبيت نكمل في العسل كيما لميت البنيون تاعنا، يعني نكملوها كامل البنات. نرمدوا الحبات تاعنا بالكاوكاو صاير داير ما يكون محمص bien sûr. اللي ما عندهاش كاوكاو دير noix de coco. ولا هنا البنات جبت كمية تاع توفيا كراميل اللي راني راح نلصق بها القوالب تاوعي، يعني الحبات اللي نجبدوهم القوالب تاع الشوكولا باش يلصقوا لنا. اللي ما عندهاش توفيا كيما قلت لكم دير المعجون عادي، دير العسل l'essentiel الحبة باش تلصق لها. هذا ما كان. هذه هي حبوباتي القوالب تاعنا كي نجبدوهم نطلعوهم قبل، ومن بعد صبعنا ندخلوه في هذاك الثقبه اللي تكون كاينه باش يطيروا لنا وما تتكسرناش. ولا انا حبوباتي بعد ما لصقتهم كامل درت كمية تاع توفيا كراميل وراني نعمر في هذاك الثقب. اللي ما عندهاش انا درت توفيا ودرت شوكولا اللي طالع. اللي ما عندهاش دير المعجون، واللي ما عندهاش كامل تقدر دير لهم غير وردات من الفوق غير باش ما تغطوا يعني هذاك الثقب. هذا ما كان عفوا. ويكون كاين التزيين. بالنسبة للتزيين حبوباتي جبت 10,000 تاع لوز، 10,000 تاع noix de cajou، و10,000 تاع ال pistache، ودرتهم كامل هكا من الفوق، وزدت لهم هذاك ال cerise باش يكسر لنا يعني اللون. وهذه هي الحبة تاعنا حبوباتي، تجي يعني بزاف شابه وطريه حاله البنات، والله جربوها وما راكمش رايحين تندموا. الا هنا حبيت نقسم معاكم الحبة باش تشوفوها من الداخل كيفاش دايرة، يعني تجي طرية بالبزاف حبوباتي. شوفوا هاي لك البنات الحبة.